السلام عليكم. اذا كيف ما كتشوفوا من العنوان، اليوم غادي نشرحوا الدرس ديال الموجات لي زوند. اول حاجه اللي خاصكم تعرفوا هو ان هذا الدرس كينقسم لثلاثه ديال الاجزاء. اولا الموجات الميكانيكيه المتواليه، ثانيا الموجات الميكانيكيه المتواليه الدوريه، ثم انتشار موجه ضوئيه او الموجات الضوئيه. اولا في هذا الفيديو غنطرقوا لاول جزء اللي هو الموجات الميكانيكيه المتواليه. اذا اولا الموجات الميكانيكيه المتواليه، les ondes mécaniques progressives. اولا خاصنا نعرفوا بعض التعاريف، لي ديفينيسيون. اذا التعريف الاول ديال الموجة الميكانيكية onde mécanique. إذا يمكن لنا أن نعرف الموجة الميكانيكية كالتالي، وهي انتشار تشويه في وسط مادي مرن مع انتقال الطاقة دون انتقال المادة. بالفرنسية c'est la propagation de la perturbation dans un milieu matériel, élastique avec transfert d'énergie sans le transfert de matière. جيد. بالنسبة للتعريف الثاني وهو الموجة الميكانيكية المتوالية. onde mécanique progressive. شنو هي الموجة الميكانيكية المتوالية؟ هي تتابع مستمر لإشارات ميكانيكية ناتجة عن واحد الاضطراب أو التشوه مستمر لمنبع S. Alors c'est une séquence continue de signaux mécaniques résultant d'une perturbation continue d'une source S.
ضروري من هاد التعريف نكونوا كنعرفوهم، حقاش اكيد في الفروض وفي الامتحانات كيسولونا على التعريف ديال الموجة الميكانيكية او التعريف ديال الموجة الميكانيكية المتوالية. اذا وبالتالي دابا غادي نعرفوا ثاني اهم حاجة وهي انواع الموجة. الموجة نوعان، عندنا موجة مستعرضة لي تيب دوند، موجة مستعرضة اوند ترانسفيرسال، ثم عندنا موجة طولية اوند لونجيتودينال. طول لا لونغور، لونجيتودينال جايه من لا لونغور، لونجيتودينال باش تعقلوا عليها اكثر. اذا تعريف الموجه المستعرضه، كيكون اتجاه التشويه عمودي على اتجاه الانتشار. انا غادي نمثلها لكم في واحد المثال غتفهموها اكثر. اذا بالفرنسيه لو سونس دو لا بيرتورباسيون اي عمودي، نقدروا نقولوا vertical ou la perpendiculaire avec le sens de la propagation. إذن هاد الموجة المستعرضة أي تمرين لقينا فيه حبل une corde، ماء أو حوض من الماء أو سطح الماء أو سمعنا النابض، هنا غنعرفوا بلي نوع الموجة هي موجة مستعرضة. نعطيو مثال exemple، ناخدو الحبل مثلا corde. اذا عندنا واحد الحبل، هذا هو المنبع ديالو اف، هذا الحبل طبقنا عليه واحد القوه. اون فوا درنا هذيك القوه غيعطينا واحد التشوه، غنمثلوه على الشكل التالي. اذا كيف ما كتشوفوا معايا من هنا كان المنبع ديال الحبل اس، اذا طبقنا واحد القوه في هذا الاتجاه، يعني هذا هو اتجاه الانتشار، le sens de propagation. التشوه ديال هذا الحبل هو هذا. كيفاش كان نورمالمون في الاصل الحبل؟ كيفاش كان الحبل على هذا الشكل، يعني من يطرى ليه واحد التشوه يعني نحو الاعلى، يعني هذا هو اتجاه التشويه، le sens de la perturbation. اذا كيف ما كتشوفوا معايا اتجاه الانتشار وهذا اتجاه ديال التشويه، كيفاش دايرين هاد الاتجاهان متعامدان. هذاك الشيء علاش قلنا بلي الحبل هو عباره عن موجه مستعرضه، لان اتجاه الانتشار عمودي على اتجاه التشويه. Le sens de propagation est perpendiculaire avec le sens de la perturbation. مفهوم؟ جيد. نفس الحاجه بالنسبه للماء وبالنسبه للنابض. الان غادي نشوفوا الموجه الطوليه. الموجه الطوليه هي نفس الشيء بالنسبه للموجه المستعرضه، فقط الاختلاف كيتواجد في ان اتجاه التشويه كيكون متوازي ماشي عمودي، كيكون متوازي على اتجاه الانتشار. اذا نكتبوا هذه المره التعريف باللغه الفرنسيه. Alors le sens de la perturbation
et en parallèle avec le sens de la propagation. يعني على التوازي. alors فين ما نشوفوا شي تمرين exercice قالوا لينا واحد الموجة صوتية اولا نابض une onde sonore ولا موجة فوق صوتية ultra sonore ولا واحد النابض اي سورت. الوغ هنا نعرفوا باللي الطبيعه ديال الموجه او النوع ديال الموجه هي موجه طوليه لونجيتودينال. اذا نعطيكم مثال، ناخذ مثال ديال نابض اكزامبل نابض اي سورت. اذا النابض يكون على هذا الشكل هذا. اذا اون فوا هذا النابض غنخضعوه لواحد التشوه غيولي على الشكل التالي. اذا هذا كان هو المنبع اس ديال النابض. اذا اتجاه ديال الانتشار فين كان على الشكل التالي. اتجاه الانتشار لو سونس دو لا بروباغاسيون. جيد. التشوه اللي طرا لهذا النابض فين هو هذا، يعني طرا على هذا الشكل هذا. يعني كيفاش داير اتجاه الانتشار مع اتجاه التشويه متوازيان اون باراليل. لهذا قلنا بلي النابض هو عباره عن موجه طوليه. كيف ما كتلاحظوا بلي النابض كتبته في الموجه المستعرضه وفي الموجه الطوليه. هنا على حساب التمرين وعلى حساب الشكل اللي عطاوكم ديال النابض، حقاش كيقدر يكون على هذا الشكل كنقولوا موجه طوليه، ويقدر يكون على هذا الشكل التالي كنقولوا موجه مستعرضه. نمثلوا لكم هنايا، ناخذ مثال 2 نابض. اذا كيكون عندنا في الاصل على هذا الشكل، مني كنخضعوه لواحد التشوه كيولي هكذا. المنبع اس هذا هو اتجاه الانتشار، هذا هو التشوه طرا لينا نحو الاعلى. اذا كيفاش داير اتجاه ديال الانتشار مع اتجاه ديال التشويه بيربونديكولار عموديا. لهذا في هذه الحاله غنقولوا باللي النابض هو عباره عن موجه مستعرضه ترانسفيرسال. مفهوم؟ ناخذ مثال ثاني بالنسبه للموجه الطوليه. مثال اكزامبل 2 ناخذ موجه صوتيه. حنا قلنا بلي الصوت هو عباره عن موجه طوليه. اي تمرين لقينا فيه موجه صوتيه فوق صوتيه، موجه سونور ultra sonore راها c'est une onde longitudinale. حنا دابا غادي نفهموا كيفاش. دابا مثلا عندنا هنا واحد الميكروفون. الوغ هذا الميكروفون طلق واحد الصوت، هذاك الصوت غينتشر في جميع الاتجاهات، غينتشر في جميع الاتجاهات. اذا الاتجاه ديال الانتشار ديالو متوازي مع اتجاه ديال التشويه كيف ما كتلاحظوا. لهذا قلنا بلي الصوت هو عباره عن موجه طوليه. اذا خاصنا نتعرفوا اكثر على هذه الموجه الصوتيه. اللي خاصنا نعرفوا باللي الصوت ينتشر في وسط مادي مرن. Alors le son se propage dans un milieu matériel élastique. وكذلك الصوت كينتشر لينا في الأجسام. شنو الطبيعة ديال هاد الأجسام؟ الأجسام السائلة ليكيد، الأجسام الصلبة سوليد، ثم
الأجسام الغازية غازو. إذن بالنسبة للكثافة، alors كنعرفوا باللي الصلب الكثافة ديالو أكبر من السائل وأكبر من الغاز. إذن فين ما نلقاو شي جسم الكثافة ديالو كبيرة كتكون السرعة ديالو هي الأكبر. كلما ازدادت كثافة الوسط ازدادت سرعة الانتشار الصوت. يعني دابا الصلب هو ذات كثافة لي كبيرة، يعني السرعة ديالو لا فيتيس سرعة الصوت في الصلب أكبر من سرعة الصوت في السائل أكبر من سرعة الصوت في الغاز. مفهوم؟ جيد. دابا غادي نعرفوا مجال تردد الموجات الصوتية، la gamme de fréquences ديال les ondes sonores. إذا غادي نمثلوه بالشكل التالي. هاد لا gamme ديال التردد لا فريكونس، هاد لا فريكونس كنرمزو ليها بإف أولا بإن. الوحدة ديالها لونيتي ديالها هي الهرتز أولا 1/سكوند. 1/سكوند، السكوند إلا بغينا نطلعوها الفوق هي سكوند موانزا. جيد. إذن هاد المجال كيتأثر لينا من 0 هرتز حتى 20 هرتز حتى 20 كيلو هرتز فما فوق. إذن هذا المجال هذا ملي كيكون عندنا التردد n أصغر من 20 هرتز، يعني ما بين 0 و 20 هرتز، هنا كتكون عندنا موجات صوتية غير مسموعة، onde sonore inaudible، غير مسموعة من طرف الإنسان. ملي كتكون عندنا التردد محصور ما بين 20 هرتز ثم 20 كيلو هرتز، هنا في هذا المجال كتكون عندنا الموجات الصوتية مسموعة من طرف الإنسان، كتكون عندنا entendu audible. ملي كيكون عندنا التردد أكبر من 20 كيلو هرتز، هنا كيكون عندنا الموجات الصوتية كتكون موجات فوق صوتية، كتكون عندنا لي اوند ultra sonore. جيد. دابا غادي نعرفوا أبعاد الموجة، les dimensions d'onde. إذا عندنا وسط أحادي البعد بحال اش، هادو ضروري خاصنا نكونوا عارفينهم، الحبل النابض. وسط ثنائي البعد ماء، سطح الماء، حوض من الماء. وسط ثلاثي البعد الصوت، الموجة الصوتية، الموجة فوق الصوتية،
Alors عندنا milieu unidimensionnel ou là نقولوا bidimensionnel, la corde, les sortes, milieu didimensionnel, l'eau, et milieu tridimensionnel, onde sonore. Très bien.